والله المشتري اللي يجينا ندلك له، نجيب له قواطي تايجر ونعطي بيت هديه وما يشتري. ما يشتري؟ ما يشتري. يعني كل ذن اللي مسوي هي وما يشتري. ما يشتري. ما اعرف، يقول لي اخذ فره، يعني قلت له من تخلص بنزين تعال لي. يعني بربك مشتري هنا يجيك للمحل ساعتين وتتوسل بيه يلا على مود يشتري، يقول لك اخذ له فره. زين انت هاي الفرات ما كفتك؟ مو لو لا. هاي معاناتك، اليوم اريدك تسولف لي معاناتك. اي هاي المعاناة. يعني لو مثلا يجينا واحد جهزني من فوق اللي جوا وعلى الراتب. على الراتب؟ على الراتب. يعني بالدين. هو بالدين. زين انت تعرفه هو هذا يجيك يعني؟ ما اعرفه، هم اهله ما يحبوه، اهله ما يحبوه. انت جاي هنا تريد نعطيك وبالدين، وش يريد يخلي يمي؟ قميصه. قميص. يعني هو القميص مشتريه ب 500 دينار ويريد يتسوق ب 250,000. حلو. ايه. هو يقول لك خلي، يعني لا يخلي هوية ولا ابن عمي. مثل ما يقولون احنا ولد القرية وكل ما نعرف اخيه، احنا هنا بالسوق وباب الشرجي وكلها تعرف هاي الامور كلها، مو لو لا، مو ما يجيك هنا بباب الشرجي.